السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير ان شاء الله. نتوما كتشوفوا هاد la vidéo. ايوا كما شفتوا اخوات، قلة الشغل وما يدار. هذا هو حال اللي جالس في الدار، ما كيسافر ما كيخرج. هذا هو حالي انا. العام اللي جا تيلقاني جالسة في الدار، لا سفر لا خروج لا دخول. شكون اللي كاين بحالي؟ اللي كاين بحالي مقابل غير الدار صيف وشتا يخليه لي في التعاليق، دير لي commentaire ويقول لي انا. المهم كما شفتوا القنط اخوتي، الصراحة الله كيجي لا قنط تحت الله، الصراحة كيجي القنط والله تنقنطو الصراحه. حيت عرفتي علاش؟ النهار طويل بزاف، النهار طويل مجبد. يعني في الصباح تنقضيو شغالنا، ما كنخليو ما نديرو. يعني في مور الغدا كنرتاحو شي شويه، يعني كان العصر كنصليو العصر وتنبقاو يعني عشية طويله، بالاخص الا ما خرجتي تا بلاصه، يعني نهار طويل. ايوا كما شفتوا نض دايرة الخاطر الادم، قال لك لعبي معايا. ايوا نضت كنلعب مع دايرة الخاطر. كما كتشوفوا هذا هو اللي قلت لكم، قلة الشغل وما يدار. ايوا بقيت متبعاه على كانتو وكنلعب معاه شويه. ايوا اخوتي نتمنى الفيديو يعجبكم وداك الشيء راه مرة مرة كنبغيو غير حتى حنا زعما الواحد يلعب مع وليداتو. هذا ما راكم عارفين الصراحه، حتى دابا تلقانا والله ما بقات الكانا ديال التلعبي وتعطيهم الخاطر، ما بقاتش يعني. ايوا مريرة مريرة هادشي اللي كاين. ايوا نتمنى الاخوات الفيديو يعجبكم، واللي بحالي ما كيسافر ما والو يخلي لي تعاليق ويقول لي تا انا بحالك اختي غير الدار. والله تا قنطنا الصراحة الله، ولكن الله غالب، هادشي اللي كاين. ديما الدار، الصيف البرد الشتا، الدار الدار الدار. هادشي اللي نقول لكم اخوتي دابا ان شاء الله. ايوا المهم الحمد لله بعدا وهاد 3 ايام هذه الصراحة مبرده بعدا النفس حنايا، الجو زويون الصراحة. هذه 3 ايام دابا الجو مزيون الصراحه، ما كاينش داك الحرارة اللي كانت. الحرارة كانت الصراحة مجهده بزاف، عرفتي راه كنا وصلنا حتى ل 45. يعني شنقول لك والله الا داكشي مجهد كاع، يعني كتحسي بالزمط بزاف. دابا الحمد لله دي 3 ايام الحمد لله الجو زوين بزاف الصراحة الله. اي والله يبرد علينا، هادشي اللي نقولوا. ايوا واللي جا فوقتو ما يتلام، هادشي اللي كاين اخوتي العزاز. وبغيت هذا الفيديو هذا نتهاود مع اخوتي العزاز ونبان فيه عاوتاني كذلك. وصراحة فاش كديري قناة راه كتوحشي الصراحة المتتبعين ديالك، وكتوحشي داك الكومونتيرات الزوينين ديالهم. والله حتى الصراحة القنوات يعني فاش كتحلي قناة راه يحس بيا اللي حلها وداير قناة، يعني راه ولف حتى هي ولف بزاف. ايوا نتمنى اخوتي تكونوا كاملين بخير وعلى خير، واللي مبحر بصحته وراحته، واللي بحالي في الدار حتى هو بالصحة والراحة الدار. ايوا اخوتي خليتكم على خير والى فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم، ما تنساوش اختكم، الى اللقاء.